السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد التمرين على سي بي سي كونت برودوي ايشارج. نشوفو التمرين شنو كيقول. ابليكاسيون عندنا المعطيات التاليه: اشا دو مارشانديز 55,000، اشا دو ماتيير اي فورنيتور كونسومابل 15,000، اشا دو فورنيتور نون ستوكابل 1500، ريمونيراسيون دانترميديير اي اونورير 6,000 درهم، فخي بوستو 500، فخي دو تيليفون 3000، سيرفيس بانكير 400، taxe sur véhicule 6000، appointement et salaire 2500، intérêt des emprunts et dettes 2000، pénalité et amende fiscale et pénale 400، vente de marchandises 100,000، commission et courtage reçu 5000، revenus des immeubles non affectés à l'exploitation 9000، intérêts et produits assimilés 1200 درهم، escompte obtenu 600، subvention d'équilibre 4000. Travail à faire: établir le CPC de l'entreprise, sachant que l'impôt sur les bénéfices est de 7500 درهم. نمشيو نبداو التمرين. كيف كتعرفوا جميع باللي سي بي سي الطابلو ديال سي بي سي كاين في الاخر ديال بلان كونطابل. هو هذا اللي تعاودتو هنا باش نعاود نخرجوا التمرين ونفهموه. هلا دابا غادي نشوفوا نبداو بالبرودوي ديكسبلوطاسيون. كيف كتعرفوا برودوي ديكسبلوطاسيون كاين في الكلاس ديال كلاس 7. شوفوا خصنا نبداو بالترتيب اللي هو نبداو فون دو مارشانديز 100,000 هاي فون دو مارشانديز. هاد فون دو مارشانديز هزيناها نيت حطيناها هنا صافي. ونشوفوا تاني فون دو بيان اي سيرفيس برودوي. فون دو بيان اي سيرفيس برودوي هاهي 712 عندها النمرة 712. يعني اي كونت هنا لقينا فيه 712 خصنا نهزو ونحطوه هنا. هو كاين هذا بادئ ب 712. كوميسيون اي كورتاج غوسو. باش تفهموا اكثر هو غادي نجينا نقلبو غنلقاوه نيت. كوميسيون اي كورتاج غوسو يعني نهزوه هو نيت. وكان عندنا واحد اخر ثاني في هاد الروبريك ديال فون دو بيان اي سيرفيس برودوي كنا غنجمعوهم بجوج ونحطوهم، ولكن هنا عندنا غير هي. نهزو 5000 نحطوها هي 5000. نمشيو لشيفر دافير دابا. شيفر دافير كيف كنعرفو هما قيمة المبيعات، يعني 100,000 درهم نزيدو عليها 5000 درهم غتعطينا 105,000 درهم. وهذا نمشيو تاني شنو تابع فون دو بيان اي سيرفيس برودوي هي الفارياسيون دو ستوك دو برودوي. فارياسيون دو ستوك دو برودوي 713. يعني تاني نجي نشوفو تاني واش عندنا اللي كيبداو 713 ما كايناش. نمشيو تاني نشوفو اللي كيبداو 714 ما كايناش. كاينه نيشان من بعد هاد كوميسيون اي كورتاج غوسو كاينه 718 اللي هي ريفوني دي زيموبل نون افيكتي ا ليكسبلوطاسيون. فين كاينه؟ جينا نقلبو غنلقاوها هنا في اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. هاي ريفوني دي زيموبل نون افيكتي ا ليكسبلوطاسيون 7182. هاي هي هادي. وكاش عندنا تاني وحده اخرى في الروبريك ديال اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون كنا غنحطوها، ولكن فهادي كاين غير عندنا غير هي بوحدها. زيناها عاوتاني هزينا حطيناها، زيناها بوحدها وحطينا 9000 حطيناها زيناها هنا. دابا نجيو طوطال غنجمعو هادشي كامل. كيف غنديرو؟ ما غاديش نهزو هادي وهادي وهادي. هاهي دابا حنا عندنا شيفر دافير حسبينا نهزو غير هادي وهادي ساهله بلا ما نعاودو نحسبو نديرو ندير غلط. نديرو 100,000 نزيدو عليه 5000 نزيدو عليه 105,000 وهذا لا. مادام عندنا شيفر دافير حسبناه جمعنا هاد جوج غنهزو غير هي 105,000 نزيدو عليه 9000 غتعطينا 114,000. هاد الان كلشي مزيان. نمشيو تاني شارج ديكسبلوطاسيون. شارج ديكسبلوطاسيون كاين هنا في الكلاس 6. شارج ديكسبلوطاسيون اول حاجه باش بادينا نتوما اشا غوفوندي دو مارشانديز هي اول حاجه باش بادي نتا هنا. اشا غوفوندي دو مارشانديز كيف كنعرفوا فورميل ديال اشا غوفوندي دو مارشانديز. اشا غوفوندي دو مارشانديز كتساوي اشا دو مارشانديز موان
variation de stock moins les 3 heures obtenues. يعني achat de marchandises moins variation de stock moins 3 heures obtenues. يعني دابا نجيو نطبقو هنا. شوفوا اول حاجه achat de marchandises واش عندنا؟ هاي achat de marchandises عندنا ب55 ألف درهم نهزوها. شوفوا تاني variation de stock واش عندنا ولا لا. كيف كتشوفوا في المعطيات ما عندناش كاع. شوفوا تاني لي 3 زير اوبتوني واش عندنا ولا لا، ما عندناش. يعني نيشان غنهزو 55 ألف نهزوها ونحطوها هي نيت بحال هكا. تاني ندوزو شوفوا واش كاين achat كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. ها هي كتبدا ب 612. غنشوفوا تاني كاع اللي كيبدا ب 612 غنهزو ونحطوها هنا. عندنا achat دو ماتيير اي فورنيتور كونسومابل، وعندنا تالي هي كتبدا ب 612 غنهزوها achat دو فورنيتور نون ستوكابل. يعني الا جينا جمعنا 15000 و 1500 غتعطينا 16500. غنجيو نحطوها في هاد الروبريك ديال achat كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. نمشيو تاني اوتر شارج اكسترن. ترتيب هادشي كنا فهادي غنقزو لهادي. اوتر شارج اكسترن فيها 613 و 614. يعني كاع اللي فيهم 613 و 614 غنجمعهم ونحطوهم في الاوتر شارج اكسترن. شوفوا عندنا هذه كتبدا ب 613 ريمينيراسيون دانترميدير اي اونورير 6000 درهم. عندنا 614 فخي بوستو 500 درهم. عندنا تالي 614 فخي دو تيليفون 3000 درهم. عندنا تالي سيرفيس بونكير تاهي كتبدا ب 614 400 درهم. يعني غادي نجمعوهم كاملين. هانتوما باش نزيدو نتاكدو اكثر غنهزو نحسبو هكا كيف قلت لكم نهزوهم ونجمعوهم. عندنا ريمينيراسيون دانترميدير اي اونورير 6000 درهم. فخي بوستو 500 فخي دو تيليفون 3000 سيرفيس بونكير 400 9900 درهم. هي هادي كيف قلت لكم. دابا ندوزو شنو كاين من بعد. كاين امبو اي طاكس 616 نشوفو تاني اللي فيهم 616. هادي كيف كتشوفوا غير هادي بوحدها اللي فيها 616. هادي اللي من بعدا فيها 617 يعني ما غاديش تدخل معاك. طاكس سيغ فيكول 6000 درهم غنهزوها هي نيت غنحطوها هنا بحال هكا غير كتهز وتحط. غندوزو تاني من بعد امبو اي طاكس. كاين شارج دو بيرسونيل فيها 617. هي هادي 617. يعني دابا نشوفو كاع اللي فيهم 617 هي هادي. امبوانتمون اي سالير 2500. غنشوفو تاني واش عندنا شي وحده اخرى مكايناش. يعني 2500 غتهزها هي نيت وتعاود تحطها في الروبريك ديال الشارج دو بيرسونيل. نشوفو تاني اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. شوفو تاني في الترتيب تاني اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. هنا شوفو واش كتبدا ب 618. 618 ما كايناش. كاينه نيشان من بعد 617 كاينه 631. داكشي علاش خلينا هاد اوتر شارج ديكسبلوطاسيون خاويه حيت ما كايناش في المعطيات ديالنا. حتى الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون حتى هي ما كايناش. يعني نيشان هادو دابا مادام سالينا مع الشارج ديكسبلوطاسيون غنجمعو هادو اللي جمعنا 555 ألف درهم و 16500 و 9900 و 6000 و 2500 غادي تعطينا 89900. بحال هكا نكونو سالينا مع الشارج ديكسبلوطاسيون. دابا نشوفو الريزولطا ديكسبلوطاسيون. الريزولطا ديكسبلوطاسيون كيفاش كنحسبوها؟ هانتوما ريزولطا ديكسبلوطاسيون كيفاش كنحسبوها؟ كنهزو برودوي ديكسبلوطاسيون موان شارج ديكسبلوطاسيون. يعني نهزو طوطال ديال برودوي ديكسبلوطاسيون غنقصو منها الطوطال ديال شارج ديكسبلوطاسيون. يعني 114000. هانتوما 114000 نقصو منها 89900 غتعطينا 24000
1100. هي هادشي اللي جينا وحطيناه في ريزولطا ديكسبلوطاسيون. من بعد ما حسبناها غادي ندوزو للبرودوي فينونسيير. البرودوي فينونسيير كاين في لاكلاس 7. شتي حنا كان في هاد السي بي سي كنلعبو غير بلا كلاس ديال كلاس 6 ولا كلاس 7. هادشي باش كنلعبو. كاين اول حاجه برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون اي دوطر تيتر ايموبيليزي. غنشوفو باش كتبدا ب 732. 732 ما كايناش يعني داكشي علاش جينا وخليناها خاويه. شوفوا كاع دو شونج عندها 733. شوفوا تاني اللي عنده 733 ما عندناش داكشي حتى هي علاش جينا خليناها خاويه. ودابا نمشيو نشوفوا انتيغي اي اوتر برودوي فينونسيير. ها هي انتيغي اي اوتر برودوي فينونسيير باش كتبدا ب 738. غنمشيو نشوفوها حتى هي. ها هي هادي كتبدا ب 738. انتيغي اي برودوي اسيميلي ب 1200. ونشوفو تاني عندنا تاني هادي كتبدا ب 738. اسكونت اوبتوني 600. يعني كيف قلت لكم اش غنديرو غنجمعو 1200 نزيدو عليها 600 اللي زينا هاد جوج غتعطينا 1800 صافي. اوبريز فينونسيير ما كايناش داكشي علاش خليناها حتى هي خاويه صافي. يعني مادام حسبنا هادشي كامل ديال برودوي فينونسيير غنحطو طوطال. يعني عندنا غير هادي نيتي غادي نعاودو نحطوها الطوطال باش بعد سهل علينا الحساب ديال الشي الاخر. من بعد عندنا الشارج فينونسيير كاين في لاكلاس 6. شارج فينونسيير اول حاجه كاينه هي شارج دانتيغي. هي اول حاجه شارج دانتيغي شحال كتبدا ب 631. نمشي نشوفو تاني 631. هي عندنا وحده اللي عندنا انتيغي دي زومبران ايدات 2000 درهم. 2000 درهم اللي عندنا يعني 2000 درهم مزينا عاودنا حطيناها هنا ساهله. من بعد عندنا بيغ دو شونج. هاي بيغ دو شونج 633 ما عندناش داكشي علاش خليناها خاويه. وثاني اوتر شارج فينونسيير حتى هي راه ما عندناش. دوطاسيون فينونسيير حتى هي راه ما عندناش. هادشي ساهل هادشي كيكون غير بالبلان كونطابل كتجي كتحترم غير الترتيب ديال هادو. الدوطاسيون فينونسيير ها هي شتي الدوطاسيون فينونسيير باش كتبدا 639. 639 الا جينا قلبنا ما غاديش نلقاوها كاع هنا داكشي علاش خليناها خاويه. يعني مادام حسبنا تاني شارج فينونسيير غنديرو طوطال. عندنا غير هادي ديال شارج دانتيغي هزينا عاودنا حطيناها في طوطال صافي. هادشي اللي عاودنا درنا. غنجيو نحسبو تاني ريزولطا فينونسيير. كيفاش كنحسبو ريزولطا فينونسيير؟ ريزولطا فينونسيير هي برودوي فينونسيير موان شارج فينونسيير. انا نزو الطوطال ديال برودوي فينونسيير غنقسم منه الشارج ديال الشارج فينونسيير. الطوطال ديالو هانتوما 1800 غنقسو منه 2000. شي ساهل. جينا حطينا تاني خرجت لينا بالموان نحطوها بالموان صافي ناقص 200. نجيو تاني نحسبو ريزولطا كورون. كيف كنديرو تاني ريزولطا كورون؟ ريزولطا كورون حتى هي سهله. اش كدير؟ كتهز ريزولطا ديكسبلوطاسيون موان لا زائد ريزولطا فينونسيير. ولكن مادام ريزولطا فينونسيير موان غنخليوها حتى هي موان. نجيو تاني نحسبوها نهزو 24100 ناقص 200. هادي حيت زائد مع ناقص غتولي ناقص. هادشي اللي كاين. هي غادي تخرج 23900. هادشي اللي جينا حطيناه هنا بحال هكا. دابا غادي ندوزو برودوي نون كورون. برودوي نون كورون كاين في كلاس 7. ها هي اول حاجه برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. ها هي برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. نمشيو بالترتيب كيف قلنا ما كايناش داكشي علاش خليناها خاويه.
شوفوا سبفونسيون ديكيليبر، هاي سبفونسيون ديكيليبر كيف قلت لكم كنمشيو بالترتيب. سبفونسيون ديكيليبر نجي نشوفوها هي اللي كاينه. سبفونسيون ديكيليبر 4000 نيت جينا حطيناها نيت صافي. Madame هادشي reprise sur subvention d'investissement ou autres produits non courants reprise non courant هادو خاويين، يعني معندناش في المعطيات هنا خليناهم خاويين، داكشي علاش. دابا نجيو نهزو هاد 4000 نحطوها هنا باش تسهل علينا الحساب ديال هادشي اللي غنجيو ليه من بعد. غنشوفو تاني الشارج نون كورون. الشارج نون كورون كاين في لاكلاس 6. عندنا الاولى فالور نيت دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي. نجيو نشوفوها تاني معندناش خاويه. نيشان دزنا اوتر شارج نون كورون. اوتر شارج نون كورون عندنا اوتر شارج نون كورون. جينا قلبنا غنلقاوها هي هاد بيناليتي اموند فيسكال بينال. هي هاد بيناليتي اموند فيسكال او بينال. جينا هزيناها فين هي بيناليتي 400 هزيناها حتى هي عاودنا جينا حطيناها هنا ساهله هي هاديك. دابا غندوزو ريزولطا نون كورون. كيفاش حسبنا؟ غنحسبو الريزولطا نون كورون. ريزولطا نون كورون résultat non courant كتهز produit non courant moins charge non courant. نجي نطبقوها هنا 4000 ناقص 400 غتعطينا 3600. هي هادي اللي جينا حطينا هنا. دابا ندوزو نحسبو résultat avant l'impôt. résultat avant résultat avant l'impôt هي كتجمع résultat courant مع résultat non courant. résultat courant زائد résultat non courant. شحال يعطيونا هنا؟ شحال عندنا في résultat courant؟ résultat courant 23900 زائد résultat non courant 3600 عطاتنا 27500. يعني ملي جمعنا résultat courant زائد résultat non courant غتعطينا 27500. دابا غيجي الدور ديال الامبو سور لي ريزولطا. كيفاش غنديرو تنجيو نحسبو هاد الامبو سور لي ريزولطا؟ ما غاديش نحسبو حيت هما اصلا عاطيها لينا في السؤال. انا قال لك ملي قالوا لينا établir le CPC de l'entreprise sachant que l'impôt sur les bénéfices est de l'impôt sur les bénéfices هو هذا l'impôt sur les résultats. غنجيو نهزو 7500 نحطوها هنا. يا هادي ما درنا والو. دابا حنا غير كنجيو نهزو نحطو. دابا الريزولطا نيت كيفاش غنديرو الريزولطا نيت؟ هانتوما ريزولطا نيت كيفاش غنحسبوه؟ هي ريزولطا افون امبو موان امبو سور لي ريزولطا. امبو سور ريزولطا يعني 27500 ناقص 7500. 27500 ناقص 7500 غتعطينا 20000. دابا نكونو سالينا السي بي سي. ولكن دابا هنا كاين طريقه اخرى تاني زعما باش نعاودو نلقاو نيت الريزولطا نيت ساهله. قال لك هنا الطوطال ديال البرودوي نجمع كاع الطوطال ديال البرودوي تجي تحطوهم. نجيو نجمعو الطوطال كاع ديال برودوي ديكسبلوطاسيون. شحال عندنا؟ 114000. غنهزوها نزيدو عليها تاني برودوي فينونسيير 1800. غنجيو تاني نزيدو برودوي نون كورون 4000 غتعطينا 119800.
غنهزو تاني الطوطال ديال الشارج كاملين. ها هي الشارج ديكسبلوطاسيون 83900 زائد شارج فينونسيير 2000 زائد شارج نون كورون 400. وغنزيدو عليها تاني امبو سوغ لي ريزولطا، حيت الا جينا نشوفو راه حتى الامبو سوغ لي ريزولطا كاين في كلاس 6 في لي شارج. ها هي امبو سوغ لي ريزولطا. هادي تعطينا 99800. دابا خاص تخرج لينا بحال هادي 20000. غنديرو دابا طوطال ديال البرودوي موان طوطال ديال الشارج وتعطينا 20000. هاهي عطاتها لينا طوطال ديال البرودوي موان طوطال ديال الشارج تعطينا ريزولطا نيت. كيف لقينا 20000؟ هيا 20000. دابا نكونو سالينا التمرين.